هل علي عبد الله صالح كان وراه مقتل ابراهيم الحمدي؟ علي عبد الله صالح هو كان موجود في الغداء، وكان عضو الوفد الذي سيرافق إبراهيم الحمدي. على فكرة أنا عمل كتاب يعني أدقق في يوميات إبراهيم الحمدي ذاك النهار، يعني كم مرات نقلت جثته، كم إلى أين ذهب، كم رصاصات اخترقت جسده. حضرتك كتبت الكتاب ده وانت داخل مؤسسة الرئاسة؟ طبعا أنا الوحيد الذي قال لعلي عبد الله صالح ما دورك في اغتيال رد فعله كان ايه؟ قال أنا أقول لك كل الحاجات اللي تشتي تألفها، وقال أعطيك قائمة أسماء، أعطانا إياها، قال اسألهم. دول كانوا موجودين وهم عارفين من الذي قتل إبراهيم الحمدي. لكن الغريب الذي أنا يستوقفني أن رجل يحكم 33 عام ولا يسعى إلى أن يبرئ نفسه من جريمة يستنكرها كل يمني، حتى لو يترفع. مثلا جاءت العربية في الذاكرة السياسية تجري معه لقاء، وكان الفصل الأول زي أسئلتك 4 صفحات الحديث عن اغتيال الحمدي. الزملاء نصحوا بأن لا يرد على الأسئلة هذه، يتجاوزها. أنا قلت له الأسئلة هذه هو أهم ما ينتظره المشاهد العربي منك، فيفضل أنك أنت الآن من هذا المنبر تتحدث عن واقعة طالما أنت لست معني بها، وطالما أنت يعني كنت ضمن الوفد، وطالما أنت من قال لأحمد الغشمي الذي اتصل به وقال له ها تعال شوف رئيسك وأخوه وفرنسيتين في السائلة بسيارتهم، يعني أخذوا السيارة وأخذوا القتلى وألقوا بها أمام السفارة السعودية. علي عبد الله صالح قال له يا فندم أحمد الغشمي، ما فيش واحد يخرج عيوب رئيسه، تلقوا برئيسكم لا يعني لا سائلة، فدوروا لكم سيناريو غير هذا السيناريو. وبدأت قصة نقل الجثمان من مكان إلى آخر إلى أن وصل يعني القاضي السياغي قال أنا رأيت الجثة ورأيت أعيرة نارية ولكني لم أرى دم، لأن الدماء سالت في مكان آخر. وبالتالي كان يعني علي عبد الله صالح لا يتأفف من فتح هذا الموضوع. ففي آخر اجتماع للجنة العامة يعني سألني العربية لماذا لم تبث المقابلة، وكانت موجودة يعني الشخصيات كلها موجودة، يعني كل الذي يخطر في بالك من قيادات الدولة والمؤتمر. قلت له اسأل مستشاريك، أقصد الله يرحمه علي الشاطر وعبد البورجي. قلت لهم أشاروا إليك بعدم الرد، وهذا هو الأهم. ولكن يعني أنا أنصح بأن تخلي هذول الاثنين يتواصلوا مع صاحب البرنامج ويسألوه. تقريبا كنا في رمضان، لم يمضي يومين إلا بثوا الحلقة، بس كانت ضعيفة لأنها كانت خالية من الحقائق التاريخية التي يفترض أن يجلبها علي عبد الله صالح بتجربته الطويلة ومعرفته بالأشخاص أمثال الحمدي والغشمي والعرشي وكل اللي تبوأوا مركز الرئاسة.